ازيكم يا جماعه، عاملين ايه؟ بقالنا كتير ما شفناش اسعار العربيات من ارض الواقع. تعالوا نشوف ايه اللي بيحصل. يلا بينا. طيب دي ارك فوكس تي 5 ثمنها 1,650,000. شكلها حلو، كل عربيته شكلها حلو. العربيات الصيني دايما شكلها حلو. واضح ان في حته بتنور من هنا. كاوتش 235 19 50، والشكل حلو برضو من قدام. بص، ودول كنا عملناهم قبل كده. الاوتلاندرز دول يا حرام غلابه جدا، ما بيبيعوش يعني او دايما واقفين. البي جي 30 برضو ما فيش تغيير كبير. دي برضو التي 5 بس سودا. بصوا نفس الكاوتش 235 50 19، ودول صيني، دول استيراد، شكلهم حلو. ودي الاس 5 السيدان، دي اغلى 1,950,000. تعالوا نشوف الكاوتش برضو هانكوك. حلوه الفرد. استنوا بقى، فين المقاس؟ 245. 45 19، والجنط نفسه شايلين منه الحته الايرو فشكله حلو. كل العربيه برضو شكلها حلو. ودي فيها هيدز اب ديسبلاي، ما فيهاش حاجه من قدام. ودي بصوا عليها كده، نعمل مايكرو ريفيو. بصوا يا جماعه، بالانوار من هنا بالاحمر، الحته دي شايفينها؟ اوكي، ارك فوكس. بص عليها من الجنب، شكلها حلو من الجنب برضه. اوكي، واقول لكم الخلاصه حالا، بس دي سحبتها حلوه الحقيقه يعني. تهيألي دي جايه للقناه، اللي جايه للقناه اعتقد هي التي 5. دي الاس، شكلها حلو بالذات بالاسود من فوق. السيدانز بتاعتهم دايما شكلها بيبقى جامد جدا، واللوجو بتاع ارك فوكس ماشي مع المنظر الخارجي. زي ما شفتوا العربيات المعروضه مش كتيره، بالعكس هم عربيتين اللي شدوا انتباهي، الارك فوكس التي 5 والاس 5. والاس 5 بالنسبه لي شكلها اظرف شويه، يعني فيها كده حركه اكتر، ولكن لازم يتجربوا. اعتقد التي 5 جايه قريب للقناه، فحماس جدا. لكن زي ما انتم شايفين السوق هادي خالص خالص، وما كانتش عايز تقول لي باقي الاسعار كمان، او ما كانش كلمت مديرها وما حدش رد عليها، فما عرفتش تجيب لي باقي الاسعار. بس باقي الاسعار ايه؟ البي جي 30 والبايك ال 55، يعني مش حاجات مش حاجات مبهره يعني، حاجات عدينا عليها قبل كده. هم الارك فوكس دول اللي هم مثيرين شويه. طيب، انباء عن عربيات كتيره جدا جدا. كاديلاك نازله بالعربيات الكهرباء بتاعتها، اللي مش عارف هيبقى ثمنها كام. في ايفنت مفروض اروحه، بس انتوا عارفين انا مش من النوع اللي بيحب يجري ورا عربيات المطافي يعني. بيقولوا البي واي دي التي اي اس 7 نازله، واليانج وانج 9 اللي هي الهايبر كار، معرفش نازله تعمل ايه دي، واي كار، وزي ما قلنا كادلاك. في مجموعه عربيات كتيره نازله الايام دي، ولكن الحاله طبعا كله قاعد مستني شويه. واضح ان في كساد برضو هو العامل المؤثر، لانه سعر الصرف بيزيد، وكان ماسك نفسه فتره وبعد كده زاد. كل الناس مستنيه تعرف ايه اللي هيحصل ما بين امريكا وايران، وعلى اساس الدنيا هتتهد ولا لا، ولا هتكمل كده. هي هتتهد، بس في كده فترة انتظار، ادينا شايفين. بس كده ابديت سريعة جدا من السوق. ولو عجبكم الكلام ده، انا عارف ان ناس كتير قوي بتحب الفيديو ده بس برضه مش مشتركة، اشترك في القناة، ونتقابل في العرض القادم. سلام.